بونجور تو الموند. ان شاء الله اليوم باش نشوفوا درس لوا دي موديراسيون اللي هو اخر درس في الشيمي التريمستر الاولى. بون شو يقول لك لوا دي موديراسيون؟ الساعه كلمه موديراسيون تعني تعديل، يعني حاجه هي تكون مضطربه يعني باش نعدلها. لهنايا التعديل انه ديما باش نهزها للسونس تاع ليكيليبر، على خاطر هي تكون ديجا اون ليكيليبر واحنا باش نعملوا لها بيرتورباسيون، نحبوا نرجعها للليكيليبر نتاعها. باهي سي بور سولا on va modifier quelques facteurs. الفاكتور هذوما اللي باش نلعبوا عليهم هما يتسموا فاكتور ديكيليبر، باهي اللي هما ثلاثه حاجات. بون اللي هما كما قلت لكم لا كونسونطراسيون دو لان دو كونستيتيون دو ميلونج، كما لهنا مثلا خديت الا والبي والسي والدي، ا بلس بي دون سي ودي. باهي اذا كان نطلعوا في الكونسونطراسيون، اذا كان معناها نعملوا اضطراب على الكونسونطراسيون تاع الا ولا البي ولا السي ولا الدي، تنشوفوا من بعد كيفاش باش ياثر. باهي حاجه الثانيه اللي هي فاكتور ديكيليبر زاده اللي هي التمبيراتور. باهي التمبيراتور هذه اون كاو الرياكسيون تاعي ما تكونش اتيرميك، كان جات اتيرميك كيما الرياكسيون دو ستيريفيكاسيون في الرياكسيون هاكي ما نجمش نحكي اللي اني باش نعمل بيرتورباسيون، باهي خاطر مش باش تعمل لي حتى شيء. باهي الحاجه الثالثه خاطر كما قلنا الكا الكونستانت ديكيليبر دو لا رياكسيون دو ستيريفيكاسيون نا با ولا ne dépend pas de T، واضح اللي هي التمبيراتور. باهي الفاكتور الثالث اللي هو لا بريسيون. البريسيون وقتاش تنجم تاثر؟ وقت اللي يبدا عندي في الميلونج نتاعي رياكسيونيل فما دي غاز، واضح او موان ان غاز. باهي باش نفهموا مع بعضنا كيفاش اذا عملنا موديفيكاسيون دو كونسونطراسيون باش ياثر لي على السيستم نتاعي، وشنو باش يعمل لوا دي موديراسيون. باهي ملاحظه الساعه راهو يعمل لي موديفيكاسيون دو كونسونطراسيون او بيان دو نومبر دو مول، راهو نفس الشيء على خاطر النومبر دو مول هو سي فوا في، واضح. وقت اللي يطلع في الكونسونطراسيون النومبر دو مول زاد باش يطلع، وقت اللي يهبط في الكونسونطراسيون النومبر دو مول باش يهبط زاد، خاطر ils sont tous les deux proportionnels. باهي حاجه اخرى شنو باش نقول لكم، اللي اذا كان احنا قلنا واحد يعدل، كاين واحد معناها ما يسمعش الكلام، انت باش تقول له اعمل لك الحاجه هو باش يعمل العكس نتاعها، نفس الشيء. باهي اذا كان مثال اني ناخذ السيستم هذايا اللي هو كيف ا بلس بي دون سي بلس دي. باهي اذا كان يقول لي مثال طلعت في الكونسونطراسيون باش نعمل بالفلاش هكا اوغمونطاسيون دو كونسونطراسيون نتاع شكون؟ نتاع الا سي ا. باهي السيستم نتاعي شنو باش يعمل لي دابري لا لوا دي موديراسيون؟ اذا كان هو طلع في الكونسونطراسيون احنا باش نمشيو دون لي سونس كي فا ديمينيي سيت كونسونطراسيون اللي هو اما سونس، هذا سونس 1 وهذا سونس 2. اذا كان باش نمشي في السونس 2 يعني باش نزيد نكون اني يعني باش تكبر الكونسونطراسيون تاع الا. اذا كان باش نمشي في السونس 1 اللي هو سونس ديريكت، وقتها الا باش يقعد كل مره ينقص منها كما شفنا في الطابلو دافونسمون، واضح ديما لي رياكتيف موان زيكس. دونك السونس ديريكت هو كي فا ديمينيي لا كونسونطراسيون دي ا. هذه كيفاش تعملوا نتوما الكتيبه نتاعكم، كيفاش تكتبوا تريديجيو دابري لا لوا دي موديراسيون. Le système va évoluer dans le sens qui diminue cette concentration. كما قلنا الكونسنتراسيون تاع الآ هنا كي كوا كي ليسونس ديريكت. نفس الشيء مثلا نعملوا augmentation de la concentration تاع دي ولا سي تاع دي par exemple. باهي اذا كان عملنا augmentation de la concentration de دي راهو لوا دي موديراسيون باش يقول لي راني باش نمشي في السونس اللي qui va diminuer cette concentration تاع شكون؟ نتاع دي. اذا كان باش نمشي في السونس ديريكت راني باش نقوي فيها باش نزيد نصنع اني دي. اذا كان باش نمشي دون لي سونس انفيرس الدي هيك كل مره باش ينقص منها شويه باش تعطيني الا والبي، واضح. معناها السونس كي اللي باش يمشي له السيستم نتاعي هو سونس انفيرس اذا كان قوينا في الدي والا في السي. باهي توا اذا كان نعملوا ديمينيسيون دو كونسونطراسيون، اذا كان اون فا مثال on va diminuer la concentration de B.
بار اكزومبل اذا كان احنا نقصنا في الكونسنتراسيون نتاع البي، السيستم مش باش معناها باش يحب يحاول يرجعها للإكيليبر، شنو يعمل؟ لازم يزيد يكون البي، معناها لازم يقوي فيها الكونسنتراسيون هاكي. انا هو السونس اللي باش يقوي لي في الكونسنتراسيون نتاع البي هو السونس انفيرس اللي باش يصنع لي البي. واضح؟ نفس الشيء باش نعاود نكتب نفس الفراز جوست في عوض ديميني il va augmenter. واضحة هكا الحكاية؟ كما قلت لكم عاودت كتبت نفس الجملة جوست ديميني va augmenter، والسونس نتاعنا قلنا اللي باش يكون لي باش يكبر لي في الكونسنتراسيون نتاع البي هو السونس انفيرس اللي هو 2 لهنا. باهي باش نعاود نعمل لكم اكزامبل اخر عن نومبر دو مول اللي هو في نفس معناها الحكاية كيما الكونسنتراسيون بالضبط. ناخذ مثال وبر. الاكزامبل نتاعنا هو ضايع، خديت A plus B donc C plus D. à l'équilibre تحصلت على 0,2 مول de A، 0,2 مول de B، 0,3 مول de C et 0,3 مول de D. باهي توا البيرتورباسيون اللي باش نعملها هو لاجو ou bien si on ajoute 0,4 مول de AB، يعني البي هذه باش نكبر لها في النومبر دو مول نتاعها. واضح؟ باهي اذا كان اني كبرت في النومبر دو مول نتاع البي، الوا دو موديراسيون باش يقول لي؟ باش يقول لي le système va tendre ou va évoluer dans le sens qui diminue les nombres de moles de B. واضح؟ النومبر دو مول دو بي كيفاش نصغروا فيه احنا؟ باش نصغروا فيه في السونس انفيرس ولا في السونس ديريكت؟ السونس انفيرس باش يزيد يصنع لي البي، دونك باش يكبرها، واني ما حاجتيش باش نكبرها، حاجتي باش نصغرها خاطر ديجا هو زادها ان كونتيتي ايكال 0,4 مول. واضح؟ باهي يعني السيستم نتاعي va évoluer dans le sens direct. باهي نفس الشيء كان نكبر ونصغر، نفس الحكايه، معناها نفس الجمله ديما اللي باش تقولها جست هكا عكس بعضهم هكا. هاو هنا كتبت لكم لي سيستيم d'après la loi de modération va évoluer dans le sens qui diminue le nombre de moles de B. انتم تكتبوها كامله خاطر في الباك ماذا بيك تكتب كل شيء كامل، ما تعملش حتى ابريفياسيون. qui est le sens direct. واضح؟ باهي توا نتعداو للفاكتور ديكيليبر الثاني اللي باش نلعب عليه اللي هو التمبيراتور. واضح؟ dans une réaction qui n'est pas athermique. باهي التمبيراتور هذه كي يعطيني موديفيكاسيون عليها يقول لي راني قلنا augmenter la température à pression constante، ديما لازم فما حاجه معناها كونستانت، يعني ما نجمش اني نعمل موديفيكاسيون على البريسيون وعلى التمبيراتور مع بعضهم، لازم واحده منهم كونستانت والاخرى اون لا بيرتورب معناها كيما اني نحب نطلع ولا نهبط. باهي اون اوتر ريمارك هي شنية؟ انه كي يعمل لي بيرتورباسيون هذه على التمبيراتور لازم يعطيني انديس يقول لي السيستم نتاعي في كيل سونس مشي. واضح؟ مثلا يقول لي راهو النومبر دو مول نتاع البي ايتي ديمينيي معناها راهي السيستم نتاعي مشي في السونس ديريكت اللي هو باش ينقص لي في البي. وقتها نعرف مثلا كان يقول لي طلعت التمبيراتور، توا سي بون فهمنا كيفاش يعطيني كل انديس هكا باش نعمل لكم اني شنو هو اللي لازمني نقول. باهي سي température augmente à pression constante كما قلنا بالطبيعة d'un système chimique fermé initialement en équilibre. كما قلت لكم لازمني نعمل موديفيكاسيون كان على سيستم يبدا هو ديجا en équilibre. لهنايا لوا دي موديراسيون باش يجاوب البيرتورباسيون هذه باش يقول راني باش نمشي عكسك، باش نمشي dans le sens qui va diminuer cette température اللي هو ديجا قال لي عليه شكون السونس هذاك كما فسرت لكم توا اللي هو قال لي مشى dans le sens direct. واضح؟ السونس هذايا اللي qui va diminuer la température اسمه sens endothermique. واضح؟ مثال ناخذ عليه مثال بسيط في حياتنا اليومية، سيرتو في الصيف كي تقول لك مراه راهو الدار نتاعي سخنت نمشي نسيقها تو تبرد. علاش؟ خاطرك التمبيراتور ولا الشالور هذاك اللي طالع من القاع نتاعك كي تصب عليه الماء اللي هو معناها جست حاجه يعني à température ambiante il va la diminuer التمبيراتور هاكي تنقص. واضح؟ هذيك هي رياكسيون اندوثيرميك تو سامبلومون. باهي توا نجيو للعكس، اذا كان نقصنا في التمبيراتور و ابريسيون كونستانت باش نكتبها معناها توت كورت لهنا قاعده ساعات نقص ونكتب على خاطر الفيديو ما نحبوش يطلع طويل برشا. باهي سي température diminue بالطبيعه ابريسيون كونستانت
نفس الجملة هذه باش تتعاود لي سيستيم فافوريز دابري لا لوا دي موديراسيون لا رياكسيون ما عادش كي ديميني كي اوغمونت خاطر احنا نقصنا في التمبيراتور كي اوغمونت سيت تمبيراتور كي لا رياكسيون مش اندوتيرميك مي نسميوها اكزوتيرميك. واضح؟ لهنايا فافوريز لي سيستيم وديما تعملوا ابيل للوا دي موديراسيون معناها لازم ديما تذكروا لي سيستيم فافوريز تشوفوا بالكوريكسيون دي زيكزارسيس كيفاش الكتيبه فافوريز لا رياكسيون اكزوتيرميك. بون اخر توا فاكتور باش نتعداولو اللي هي بيرتورباسيون سور لا بريسيون. قلت الموديفيكاسيون دي لا بريسيون خديت السيستيم هذايا اللي فيه دي ازوت بلس 3 دي هيدروجين دون 2 NH3 اللي هو الامونياك. به سونس ديريكت هو سونس دو سينثيز دو الامونياك والسونس انفيرس هو السونس دي ديسوسياسيون دي الامونياك يعني باش يتجزأها. به توا البيرتورباسيون على البريسيون كيما قلت لكم من الاول قلت لكم راني لازمني يبدا عندي ان ميلونج كي رونفيرم دي غاز. واضح؟ هذاك علاش خديت هذوما ils sont دو غاز. به هذه تلقاو عليها جي وهذه جي. ساعات يبدا فما ميلونج نتاعي فيه سوليد وفيه ليكيد وفيه دي غاز. لي سوليد ولي ليكيد ما تنجمش تطبق عليهم اللي باش نقولوا توا. باهي مثلا ناخو اني بيرتورباسيون اني باش نعمل اون فا اوغمونتي لا بريسيون. باهي وبالطبيعه ا تمبيراتور كونستانت كيما قلنا ما نجمش نعمل بيرتورباسيون على زوج حاجات في نفس الوقت. باهي اذا كان عملت بيرتورباسيون على البريسيون و تمبيراتور كونستانت وقتها الرياكسيون تاعي حسب لوا دي موديراسيون elle va tendre dans le sens كي ديميني. ما نجمش نقول كي ديميني لا بريسيون على خاطر البريسيون ما نعرفش عليها يعني قداش مي كي ديميني لي نومبر دو مول غاز ولا لي نومبر دو مول توتال دو غاز. اللي هو شنو النومبر دو مول توتال دو غاز؟ خليني نكتب الساعه الفراز هيك ومن بعد نجي نفسرها لكم. باهي كيما قلت لكم فافوريز دابري لا لوا دي موديراسيون لا رياكسيون كي ديميني لي نومبر دو مول توتال دي غاز ولا دي كونستيتيون غازو. به توا خديت نفس ليكزامبل هكا اللي هو N2 غاز بلس 3H2 يعطيني 2NH3. به السونس ديريكت هذايا شنو باش نحسب فيه؟ لي نومبر دو مول غاز. النومبر دو مول غاز نتاع البارتي هذه رياكتيف اللي تيغال كوا جوست ناخذو لي كوفيسيون ستوكيومتريك لهنا N2 ما بحثها حتى شيء معناها 1 بلس الكوفيسيون ستوكيومتريك نتاع الرياكتيف الثاني اللي هو 3. واضح؟ اللي هما يطلعوا لي 4 هذايا نتاع لي رياكتيف. باهي بالنسبه للبرودوي نومبر دو مول غاز نتاعهم قداش يساوي؟ اللي تيغالا ا 2. واضح؟ 2 مول نحكي على نومبر دو مول غاز. باهي لهنا شنو نعملو؟ احنا قلنا البيرتورباسيون هي اوغمونطاسيون دو لا بريسيون هيك ولي. دونك السيستيم نتاعي باش يجاوبني انه باش يعمل ديمينيسيون دو نومبر دو مول غاز. باهي اذا كان اني باش نمشي هذه 4 وهذه 2 واني نحب ننقص يعني باش نمشي من 4 ل 2 اللي هو السونس ديريكت. واضح؟ باهي توا اذا كان باش نعملو بيرتورباسيون انه باش نقصو في البريسيون نفس الحكايه هذه جوست في عوض ديميني اون فا اوغمونتي ديما نمشيو العكس نتاعها كيما قلت لكم. وقتها كيما باش نحبوا نقويو احنا في النومبر دو مول غاز نمشيو من 2 لل 4 يعني دون لي سونس انفيرس. واضح؟